نيابة عن عمرو حنفي محافظ البحر الأحمر، شهدت الدكتورة يسرى عطية نائب المحافظ مؤتمر المدارس المصرية اليابانية تحت عنوان التوكاتسو هو حياة، والذي عقد بمجمع الإعلام بمدينة الغردقة بحضور وفد مكون من 11 خبيرا يابانيا على رأسهم البروفيسور واكيتا الأستاذ بجامعة طوكيو وأحد مسؤول التعليم في اليابان. يرافقهم 3 من أعضاء من مؤسسة الجايكا اليابانية وبعض ممثلي الصحف اليابانية. نتابع المزيد في هذا التقرير. اليابانية أحد الحلول التي طرحتها الدولة المصرية لإصلاح منظومة التعليم تقوم على نظام التوكاتسو بهدف خلق مناخ مرغوب فيه داخل الفصل والمدرسة، والعمل على تطوير موقف إيجابي فاعل من جانب الطلاب للتعامل مع مختلف القضايا، كذلك خلق موقف إيجابي تجاه الحياة بصفة عامة. وفي مدينة الغردقة استعرضت المدارس اليابانية الأولى والثانية تجربتهما على مدار العامين الماضيين في حضور الجانب الياباني ومسؤول التعليم بالبحر الأحمر. بيقول انه في بداية زيارتي الأولانية لمصر في عام 2017 حسيت او يعني استشعرت انه يعني المشروع ده هيكون تنفيذه صعب، ولكن كان في نتائج أخرى بعد كده. السبب في تخوفي او قلقي هو اختلاف الثقافة واختلاف الطبائع المصرية والطبائع اليابانية. كنت متخوف إلى أي مدى يعني يسهل لنا إدخال النظام التوكاتسو في نظام التعليم المصري. طيب هو قال كذا حاجة هلخصهم. هو بيقول انه يعني كانت في التخوفات المبدئية لما جه مصر في البداية، بس بعد كده الموضوع ابتدى يتحسن جدا، وفي كل زيارة ليه كان بيستشعر بالتطور المستمر، ويقدر يقول دلوقتي انه المشروع مثلا تم تحقيق المرجو منه بنسبة حوالي 90% من الاهداف اللي سيادة الرئيس معالي الرئيس عبد الفتاح السيسي كان عايز يوصل له منه، بس مش هيقدر يوصل للنتائج الحقيقية والتقييم الحقيقي إلا لما نوصل لسنة 6 ابتدائي، وده لسه عليه لأن احنا دلوقتي في سنة واصلين لتانية ابتدائي، فهياخد كام سنة لحد ما نعرف ده. 子どもたちの成長が小学校、中学校 من أجل إنجاح التجربة طبعا علشان التطور ده يتحقق ويستمر لازم يستمر مع الطلاب في جميع مراحل نموهم ونضجهم لحد سن الجامعة، فده كتفكير وكنية موجود، لكن كتنفيذ على أرض الواقع طبعا ده بيحتاج ترتيبات أخرى. عندنا زيارة على مدار يومين 2 من فريق خبراء يابانيين ووفد مصاحب لهم من زاروا المدارس المصرية اليابانية بالغردقة 1 و2، وأقاموا فعالية يومين 2 بالمدرستين الغردقة 1 و2، وفي حضور جميع السادة أولياء الأمور والطلاب. وعلى هامش اليوم الثاني كان عندنا فعاليات مؤتمر. احنا زيارات اليابانيين لا طالما عهدناها منهم منذ إنشاء المدرستين أو ال40 مدرسة على مستوى الجمهورية، هم دايما سبورت لنا، هم شركائنا في التجربة، فهم دايما بينزلوا المدارس. تواجدهم مهم جدا بالنسبة لنا كفريق عمل، واحسب ان تواجدهم معانا برضو مهم بالنسبه لهم هم. حسيت بالفرق دوت لما دخلت بنتي في اليابانيه، حسيت فرق في كل حاجه، كان في التربيه او في اسلوب التفكير وتلقي المعلومه بين بنتي اللي في اليابانيه وبنتي اللي في اولى اعدادي. انا شايفاها فعلا نجحت معانا احنا حتى كاولياء امور اكتر من الطلبه، ان احنا اتعلمنا منهم حاجات احنا ما كناش ممكن ما نتعلمهاش، يعني ان يبقى اصغر فرد في العيله هو اللي بيعلم الكبير حاجات ما كانش يعرفها، دي بالنسبه لي يعني نجاح. عندنا اول حاجه كان في التزام بالاكل الصحي في المدرسه، فده اتطبق في البيت، هي وجهتنا واحنا بالتالي التزمنا في البيت حتى بالاكل الصحي من الكبير للصغير. تاني حاجة كان في حاجات كانوا بيرشدوهم كاستخدام المية أو كشرب المية، فايدتها لما جات لنا البيت وجهتنا وقالت لنا إن شرب المية فوائدها كذا كذا كذا، وقلتها بتضر الكلى واحنا لازم نشرب، وبقت لما تشرب الميه بتجيب لنا احنا كمان كوبايات ميه نشرب احنا كمان زيها بنفس الميه اللي بتشربها كل يوم نفس المقدار. الطفل في المدرسه اليابانيه بيتعلم تعليم ذات، ازاي يعتمد على نفسه في كل حاجه، ازاي يفكر، ازاي يتعامل مع اي حاجه في البيت في المدرسه،
بيفكر ازاي، بيعتمدوا على نسبة الذكاء عند التلميذ. التلميذ بيجي من المدرسة أول حاجة يدخل عاوز يساعد أمه في المطبخ، عايز يساعد أمه في البيت، بيحافظ على هدومه، على شنطته، على حاجته، على النهارده خد ايه في المدرسة، أي حاجة يلاقيها في الأرض بيرفعها، أي حاجة يلاقيها في الشارع بيجيبها، بيحاول يصنعها حاجة مثلا يستفيد بيها في البيت أو في المدرسة. إن تأثير النظام التعليمي الياباني لم يؤثر فقط على الطالب وسلوكه في المدرسة والمنزل، إنما امتد لنرى أثره الواضح على سلوك المعلمين والذين أصروا على نظافة قاعة المؤتمر عقب انتهائه. إيميل إدوارد، البحر الأحمر، طيبة.